تحياتي للجميع، وبدي الجميع اللي بيتابعوني يعملوا لايك، يعملوا اشتراك في القناة، يفعلوا زر الإشعارات الجرس. الصقر لا يكذب، لا يدلس، لا يلعب بمشاعر الآخرين. لك حرية التعبير ولنا حرية التعبير، نختلف بالآراء ونبقى أحباء. تمام تمام. طبعا يا جماعة موضوع الحلقة ركزوا فيه نقطة نقطة. بدي أبدأ فيه بالشاب تاع قناة المساحة اللي اسمه يوسف، اللي من المغرب، كل الحب لأهنا بالمغرب. يوسف بينزل مقطع فيديو بعنوان قطر ومونديال التطبيع في وقت افتتاحية المونديال. وطبعا المقطع لحاله وتاريخ نزوله فيه شكوك كثيرة، بس يوسف اكتشف اكتشاف احنا مش عارفينه. في سنة 2005 سمحت إسرائيل لمسؤولين قطريين بالعبور من خلال أراضيها المحتلة إلى غزة. وهون بنكتشف اكتشاف انه فلسطين محتل الكيان السوس زي ما فرجانا يوسف بالفيديو. بس انا هون بدي اصحح ليوسف، لانه هو عنده 5 مليون ويمكن اخطأ بالمونتاج. ها نمشي لك اياها، انه الكيان السوس هو اللي محتل فلسطين، يعني ها عدلنا لك. اوكي. والإشي الثاني، يعني مش وقته هذا الفيديو ينزل بافتتاحية مونديال قطر. يعني فيك انك تنزل كلمة خير يعني عن قطر، تدعم هذا المونديال اللي تحارب من كل الغرب، تشوف الشغلات الإيجابية اللي قاعدة تصير في هذا المونديال، منه نشر تاريخ العرب والأهم ديننا الإسلامي. كان فيك تحكي في هذا الموضوع. الشغلة الثالثة يا حبيبي يا يوسف، انت حكيت عن كل الدول المطبعة وجبت سيرة الأردن، وأنا من حقي إني أرد. أنا ماليش في دولتك ولا أتدخل في شيء داخلي، ولكن الأردن على القليلة خاضت حروب. الأردن من شمالها لجنوبها لوسطها كاره للكيان السوس. الأردن على القليل لو تدخل كل دار من هالدور بتلاقي شهداء في فلسطين. الأردن ما شفتش فيها مذيع، ممثل، فنان مشهور. حتى المشلفين من المشاهير عندنا ما بيطلعوا بيقولوا كيان سوس وتعالوا حبايبنا وأكلتنا وزرناهم ونطبل لهم هيك قصص. ما شفت هذا الحكي يا حبيبي. الله يسعدك، الله يخليك. وبعدين الأردن من أكثر الدول اللي قدمت لفلسطين. وروح اقرا في التاريخ وشوف. بس في بعض الدول لا عملت ولا ساوت وتعالوا حبايبنا وابصر ايش. وبعض الدول فتحت كنيسات. يعني ماليش علاقه، ماليش علاقه. الا على كل حبيبي يا يوسف، يعني انت انتقدت الكل وما حكيت عن دولتك يعني بصراحة. ففي شكوك كثير على الفيديو، في شكوك كثير. يعني أنا حاب تطلع تبررها، يعني توصلها. يعني بما أنه عندك 5 مليون مشترك، يعني بتمنى أنك تطلع وتوضح، يعني لأنه الفيديو فعلا فيه شكوك كثيرة. بس ملاحظة مهمة، الرقاصة الآن في الوطن العربي أو السفيهة أو السفيهة عنده الملايين من المشتركين. والبركة مش بس باليوتيوب، بالتيك توك والدنيا ماشي يعني. والسواد كبير والنفاق كبير والتشليف كبير. بعدين يوسف تعلم من جيرانك المبادئ. لا تطلعوش عليه، مش قصد الجزائر. هو بيعرف يعني. لا لا، مش قصد الجزائر ابدا، مش قصد الجزائر. ما جبت سيرة الجزائر. بالعكس، اللي بيعرفني بيعرف انه انا ما بقدرش احكي عنهم. هذول انسى فخمين وبمزحش معهم من مره في هذا الموضوع تاع الكيان السوس. والله يا عمي لا لا. شماله شماله. يا يوسف محتواك علمي والناس حبتك على هذا المحتوى. انت انجريت لطريق مش طريقك، انت انجريت لمكان مش مكانك. ارجع زي ما كنت. نصيحة من اخوك لا إلك. حبيت تسمعها حبيت، ما حبيت يعني انت حر. وبالاول والاخير فلسطين قضية عقائدية وليست عربية. بالشق الاول هي عقائدية، تمام؟ يعني فلسطين حتكون جامعة للأمة برغم هذا السواد اللي قاعد يصير. وما بتعرف من ينصر فلسطين من هالأمة الإسلامية. حبيبي تحياتي إلك والتقدير وكل الحب. طيب يا سيدي شكرا. برنامج جو شو اللي بقدمه يوسف وليش تغير، بدي اقول لكم ليش تغير باختصار يا جماعه. الشغله الاولى، الشعوب ما هيكم ما انتم شايفين الحكي لا بياثر فيها ولا بيقدم، لانه الامم تنهض في الاجيال. يعني انت بدك تقوم وتغير، بدك تربي جيل يخاف ربنا ويعرف الحلال من الحرام ويعرف يختار قدواته. الشغله الثانيه، يوسف بيشتغل تحت منصه اعلاميه، وهي المنصه الاعلاميه هي اللي بتعطيه الراتب، فهو بده يكون تحت امرها. يعني يقولوا له اعمل اعمل ساوي ساوي. زي ما انت بتشتغل في شركة بيقولوا لك خذ هاي الاوامر اعملها، ما بتقدر تقول لهم لا الا في حالات نادرة. اصحاب المبادئ، والايام هاي اصحاب المبادئ انسى، كله باع وطلع على المطار. فاهمين علي؟ يوسف انا بقول خليك في احداث بلدك، لانه ولاد بلدك اذا واحد من برا بلدهم طلع وحكى حيقولوا له خلوك في بلدك. فأنا بقول لك خليك في شأنك الداخلي تاع بلدك، وسيبك من الشؤون الداخلية تاعت الدول الثانية. كل شعب فيه المعارض والمؤيد،
وكل شعب له حرية تحديد مصيره في البلد اللي هو بعيش فيها. راح تقولوا لي طب يا صقر ما احنا عرب ومسلمين، بس تقنعوا الأمة هاي وقتها بقول لكم أوكي. بس برغم السواد هذا هو الحل الأمثل لوقف الفتن والعنصرية اللي قاعدين نشاهدها على منصات التواصل الاجتماعي. الصقر لا يجامل ولا ينافق ولا يكذب، أنا هذا هو الواقع وانتم لامسينه وشايفينه وعارفينه، فاهمين علي؟ وهاي حبيت أوجه الرسالة، وتحياتي لليوسفين ولجمهور اليوسفين. ودائما وأبدا استخدموا عقلكم اللي ربنا وهبكم إياه، لا تكونوا عشان واحد عنده متابعين كتير إنه هو فهمان. لا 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 لا، أوه دور على الحقيقة، دوري على الحقيقة، وما تأخذوا من شخص واحد، وحلل وحللي. تحياتي، وكان معكم مين الصقر. عارفين شو يعني صقر؟ يعني صقور. للأن هاي. سلام.